البنات انا لقيتهم، انا هبطت لتحت لقيتهم لتحت. شوف السراول اللي قلت لكم غنبقى نلبس في الدار. شوف هادو جميع الالوان، ها الاحمر، ها ال orange، ها الابيض. شوف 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 ال mauve، ال beige، bleu ciel، شوفوا الخضيضر، ال rose. غناخذ من هادو الصفيفر، يا سلام. هادو هما اللي غناخذ منهم، نلبسهم في الدار مع تيشيرت. شتي هادو هما اختي اللي جاية على قبلهم. المهم لقيتهم، فرحت مني لقيتهم. ناخذهم وناخذ شي حاجة ديال الخيط وقيله. هاد التيشيرتات شوفوا بحال هادو شحال، شوفوا على حلاوه. شوفوا الثمن 10. اختي ويلي اختي ويلي اختي، هادو 8، ولكن هادو سخانين، هادو ما يصلحش في الدار. هادو تما مبردين، شوف دايرين غير 6 بحال هادو فنين. شتي OK. كنوريكم شوفوا هادو بحال هادو انا كيعجبوني هكا خفافين. بلاتي اش شوفوا هادو ديال القطن مزيونين. شوف المهم انا خديت هادو، هاد اللوينات عجبوني. انا نقيس لكم، ما غاديش نقيس كلشي، غنقيس غير وحده في اختي اللي قيس واحد باش نشوفوا واش جاني. انا médium، هادو كنلبس فيهم médium. شوفوا البنات شو على حلاوة، الله على الويين. هادو هما اللي غنبقى اختي نلبس في الدار. شوفي مزيون، شتي التيشيرت كيفاش داير. خديت اللوينات فيهم، خديت الخضر، خديت ال orange مع التيشيرتات حتى هما بنفس الشيء. ها لبسهم في الدار هكا. مال اختي نلبس بيجامه انا ولا نفيق نلبس هادو. تجي تدق عليا جارتي، نهبط للطراسه كنكون déjà واجدة بصحتي. واعر واعر وبقى رخص الاثمن. شوف بخي، شوف هاد دايرين 5 فرانك. شنو هي 5 فرانك؟ والتيشيرت هذا داير 10، هذا داير 10، 10 فرانك. شوف اللي ما كيعرفش، كاين الناس كيشريو وما كيعرفوش يلبسوا، ما كيعرفوش ينسقوا، ما كتعرفش تنسق، كتشري وما كتعرفش تنسق. شوفي دابا هذا لا علاقة مع هذا، هذا بوحدو وهذا بوحدو. شوفي التنسيق، شتي صحتي. دابا ما غاديش نقيس لكم هادشي، ما فياش اختي صافي. المهم هذا راه médium، هذا médium يعني كنلبس ال médium، شتي ماشي large. المهم بصحتي. خديت هذا، خديت هادو التيشيرتات، وهذا خديته باش اللي بغيت نلبسو في الصيف مع الجين ولا هذا زوين. غنقيسو تا هو نشوف. شوفوا هذا لبسو مع الجينات، جين زرق، جين بياض، جين حمار، اي جين. شوف شتي كي مريح، الله يا اختي. ها فن كيعجبوني انايا هادشي اللي كيكون فيه الورد داكشي اختي، كيحسسك بالطاقة والحيوية. ولكن القالب غالب، نحس براسي شوية. مال اختي حاسه براسي مال. ها كطلع عليا وصافي تسنى، خليهم يتسناو ويلي، كل واحد ونوبته. احا على راحتي. شوف صحتي. عندكم دابا واحد المحل حداه، هذا هو اللي كناخذ منه الصبابط، حاشاكم. هو شوفوا ال style ديالي انا خديت منه هذا. المهم هو اللي كناخذ منه الصبابط وكناخذ منه les bottes. يلا شوفوا خديت هذا اختي مبارد، هادو كيعجبوني اختي نخرج بهم في الصيف، مباردين فنين. خديت واحد، لا غير ال M حب خديت اختي. يلا الى la caisse، يلا الى la caisse، يلا. شوفوا الحلقات، انا كيعجبني هاد الستيلات، واو فنين. شوفوا هادو، ناخذ هادو وقيله، ناخذ هادو. شحال دايرين هادو؟ دايرين 30 فرانك، فنين. شوف كيعجبوني اختي هاد الستيلات في الصيف. هيدا بدلوا الساشيات داروا هادو. شوفوا على الحلاوة شحال مزيونين. Vielen Dank, nein. Ist gut, ja. Schönen Tag. Tschüss. شو ولدي هاز ليا شاكوش يا اختي، هاتي اختي شاكوش. المهم شوفوا السويقه عندنا حنايا، السويقه راه ديما كتكون عندنا يا اختي يا اختي. السويقه شحال توحشت السويقه. هذا هو السوق عندنا، هذا ال centre-ville ديالنا هو هذا يا اختي، فيه ما يدار اي حاجة بغيتها. بعض المرات كيكون واحد المغربي هنا كيجيب ديكورات ديال المغرب، دوك التريات وداك الشيء. كاين جزائريين، كاين عراقيين. المهم هذه هي ديالنا، ها هو المحل. انا غادا نشاركو معكم دابا. هو هذا اختي. ها هو اختي دوزنباخ، هذا هو اللي كناخذ منه السبيبتات والصنيدلات، وعندهم داكشي كيحمق. شوفوا دابا ها اختي على حلاوة دابا على قبل الصيف. هادو اللي خاصني انا، بحال هادو عمري اختي معنا رجلي كيضروني، بحال هادو اللي خاصني. شحال دايرة هادي؟ دايرة اختي 35. شي مزيونين هادي، تجيني هادي تنشوف. المهم شوف، هذا هو اللي كناخذ من عنده، كناخذ من عندهم les bottes. انا اللي خديت من عندهم les bottes باقا ما لبستوش. شوفوا الصناطل، شوفوا على حلاوة. خديت من عندهم واحد les bottes ديال الكوبوي، ويلي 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 ويلي، ويلي. مع انا شوية مسطيه في اللباس ديالي، كيعجبني مرة مرة ندير ديك الحطه. المهم عندهم الفوق، عندهم كلشي ديال الدراري الصغار وكلشي. انا دابا ما خاصني حتى شي حاجة صراحه، انا غير جيت نشوف فيه الا بانت لي شي حاجة هايده ولا. تعقلوا على هادو بنات؟ خديت هادي اختي، خديتها للدار. عجبوني هادو اختي في الدار، كيكونوا عاليين على قبل رجلي، انا رجلي كيضروني يا اختي. ها انت دايرة شحال؟ دايرة 15 فرانك. هانتي زوينة هاد اختي، تكون مريحه. كيعجبوني انا هادو هما اللي كنلبس. هادو اختي خديت منها وحيده مزيونه. انا خصني ضروري تكون شي حاجة تكون عاليه، ما تكونش منها، ما تكونش plat، لا البانطوفات ولا الصناطل. دابا بما انه الحال بدا كيسخن، هادي مزيونه ناخذها بصحتي. شو les espadrilles، les espadrilles كناخذهم من عندهم واعرين، لبسي وردي يا اختي، ولكن دايرين الثمن، ولكن شي حاجة راه واعرة. شوف شتي بحال هادي 100 فرانك، ولكن راه فني، كتحسيش راسك صراحة ما كيضروش. 69. les espadrilles كناخذهم من عندهم من هنايا، عندهم زوينين. هادي بحال البيضة ديالي. شوفوا دابا بحال هادو كيعجبوني ياك، ولكن ما نقدرش نلبسهم. علاش؟ لحقاش انا العظم ديال رجلي عندي خارج بجوج، يكون عندي العظم خارج من هنا، فمني كنلبسهم كيبقى يبان العيب للاسف. يعني ديما الصنداله انا من ناخذها خاصها تكون مغطيه هاد الجهة باش ما كيبانش ليا العظم خارج. عندي اختي هاد المشكل. شوفوا خديت هاد الصنيديله هادي مزيونه. شتي دابا نقول لكم، دابا انا عندي العظم هيدا خارج، داكشي علاش خاصني تكون شي حاجة مغطيه. بحال دابا هادي غطات لي العظم، فهمتوا؟ شوفوا على حلاوة، هادي زوينة للصيف، مزيونه. ها شوفوا السويق اختي، ماما مزيون. شوف ايوا صافي اختي ساليت، خديت دوك الصنيدلات، خديت دوك السريولات والتيشيرتات. دابا اختي غنطلع في حالي نمشيو لدارنا، نمشيو ميغروس ناخذ الخبز، لان اليوم كلشي كيسد مع 5، خاصهم الخبز باش يتغداو اليوم وغدا كلشي كيسد. هذه هي الحاجة اللي خايبة، هذه هي الحاجة السلبية اللي ما كتعجبنيش انا هنايا. الحد مشدودين والسبت كيسدوا عندنا مع 5. المانيا كيبقاو حتى 10.